السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم دايما في قناتكم قناة جلال فيديو على اليوتيوب. هذا الفيديو مخصص للهربينات DFM، دائما من سوق بير وناس، اكبر سوق تقريبا في الشرق الجزائري. تقريبا جميع المعدات راكم تلقاوها لهنا ما عدا الحافلات الكبيرة فقط، يعني اي حاجة تخمم فيها تلقاها في السوق هذا. كما قلنا يفتح كل جمعه. ما تنساوش الاشتراك، تفعيل الجرس، ورانا كل جمعه بربي ان شاء الله نجيب لكم اسعار جميع. في الشيريو كيدو بالكابين. السلام عليكم. وساموكم هنا؟ وساموكم هنا؟ ما ساموش. تحب تخلي numéro ك معايا طول؟ تحب تخلي numéro ك معايا طول؟ كيف تحب كيف تحب. واش ماشية الساعة؟ 148. اها قد الرقم تاع خويا؟ 06 69 51 12 11. ربي يبارك فيك. العواده واش فيها؟ العواده ما فيهاش. فروا برك. Cherokee double cabine. تعيشها جاك DFM. السلام عليكم. وساموك اصاحبي؟ وساموك من 60. واش ماشي يا حبيبي؟ حابس كنت حابس. واش فيها معاودة؟ capot pare-chocs. تحب تخلي numéro ك معايا طول؟ تحب تخلي numéro ك معايا طول؟ numéro يعيطولك. ديكش ما يشريو. كيما تحب عمي. هاي في السوق كيما قلت انت. ما بيك. زيدو تشوفوا كورنر هذه. ساموكم هنا الحاج؟ 12 112. واش ماشية؟ 97 97 في المعاود ما فيهاش. علاش تحب تخلي numéro الحاج كش ما يطولكم عليهم؟ معليش. قاعد الرقم تاعنا. ها روح. 06 06 66 66 16 16 10 10 63 63. ربي يبارك فيك الحاج. ونعتذر الحاج راه يديرني. 2016 سمو 112. عندك كثير من 250 حتى ولا مسكاس كروت يدير 9000 شت دير العباد يدير 4000. السلام عليكم. سموكم هنا؟ والله ما سمعت كان 61. واش فيها معاودة؟ وين؟ لهنا لداخل بعد؟ ها فوق الروضة. فوق الروضة شوية. تحب تخلي ال numéro باش ما يطول؟ ها؟ قد ال numéro تاعك؟ قد الرقم تاعك؟ كتسجل؟ هي 07 73 28 31 82. عاود زربتي بزاف معليش. 07 73 28 31 82. ربي يبارك فيك، ربي يجيب السوق ان شاء الله. particulier ولا ما كيك هي وحدي برك هادي. فيسبوك؟ يوتيوب. حتى الفيسبوك قادر تلقاها. هذيك يا ربي يبارك فيك. تعيش صح. امين ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. هو السلام اخويا. عطاولي 48 الحلال. 48 الحلال. واش فيها معاك؟ فيها porte-caisse. اها. وشوية froid هكا. وشوية froid هذا ما كان. معليش. تحب تخلي numéro ك معايا طول كله؟ موتور مليح؟ مريفيزي مليح. مريفيزي مليح. 06 06 98 98 89 89 19 19 99 99. ربي يبارك فيك اصاحبي. ربي يجيب الصوت. 48. السلام عليكم. 2011. وساموكم هنا؟ عطونا 65 65. ربي يجيب السوق الصح. وساموكم هنا يا شيخ؟ 75. واش فيها معاودة؟ ما فيهاش. ما فيهاش. تحب تخلي numéro صاحبك شمال؟ معليش. قد الرقم تاعك؟ 0673 0673 98 98 73 73 87 87. ربي يبارك فيك صاحبي، ربي يعيشك. هذه سوزوكي أول مرة نشوفها. وسامكم هنا؟ لا اللي كان عندي 14 5 5 105 6 6 106. طيب خلي numéro ك معيطولك، خلي ولا لا؟ ربي يبارك فيك. هاي جديدة أول مرة نشوفها الهاميشن سوزوكي راني نشوف فيها. إيه. وسامكم هنا في الشيرية؟ عطاونا 94. 94 2019. واش ماشية؟ 50. 50 في العوادة ما فيهاش؟ فيها. واش في فيها؟ الطوا. في الطوا. تحب تخلي numéro صاحبك باش معيطولك؟ او نولو مول casque تاع حمراء خلي لك numéro. ها ما هوش قاعد مول casque. تعيش يا صاحبي بارك الله فيك. نزيدو نشوفو هذه 18. السلام عليكم. وسامكم هنا 18. واش ماشية؟ 58 في العوادة ما فيهاش. ربي يبارك فيك. تحب تخلي ال numéro ولا ما كان لا؟ تحب تخلي الرقم كش معايا طولك؟ قداه الرقم تاعها؟ 06 65 06 65 27 89 64. ربي يبارك فيك يا صاحبي تعيش. وسامكم هنا 73. موتور مليح ولا مريفيزي؟ ماشي محلول. وعواده واش فيها؟ ما فيهاش. المشية يعاود. هيا معليش. تحب تخلي numéro ك معايا توك؟ 06 66 48 84 35. ربي يبارك فيك صاحبي، ربي يجيب السوق ان شاء الله. من هنا راح ندخلوا في الكماين. السلام عليكم. وسامكم هنا 60. واش ماشية؟ موتور مريفيزي مع. تحب تخلي numéro ك معايا طول نخلي دقيقة صبروها برك. بسكرة من بسكرة. يا فاطمة 5. هيا معليش. قد الرقم تاع خويا؟ 06 55 06 55 96 96 27 27 94. 94. ربي يجيب السوق صاحبي وبارك الله فيك. نشوفوا هذه 2011 ان شاء الله. السلام عليكم. وسامك مالا؟ 69 ونص. 69 ونص. واش ماشية؟ ماشي 200. 200. موتور مريفيزي. مريفيزي. تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ ما فهمتكش. تحب تخلي numéro ك معايا طولك؟ يطولي انتم ولا ماشي انتم؟ يتفرجوا الناس في اليوتيوب والاخر. ما كان. هيا تعيش يا صاحبي بارك الله فيك.